بناتي، لاباس عليكم؟ كي درتو؟ نتمنى على الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بناتي، وليداتي وصحاباتي وخواتاتي، كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغينا ندير واحد الحليوه عاوتاني قديمه. انا ديما معكم بالحليوات قدامي ولا ليا. نديرو الدعاء ديالنا كالعادة بناتي: ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لي شاني كله ولا تكلني نفسي طرفة عين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه، عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. عندنا البنات هنا المكونات راه كتكون في اي دار. عندي بناتي هنا ثلاثة البيضات، ها هما شتيهم، غندخل نديرهم هنا، نقولوا بسم الله، الله يسخر. وعندي عاود كويس سنيده، نفس المقادير تقريبا اللي كان الحليوات القدام كتعرفوا. عندي كويس ديال الزيت ها هو، وعندي شاصيه ديال الباني اللي كان الليمون ولا الحامض وحسن. ملي كنكون كنتفرش على شي حاجة كنقضي باللي موجود. صافي هادشي اللي كاين هما هادو المكونات. والخميره انا غنديرها البنات مع الطحين. عندي جوج خميشات د الخميره، انا هي غنوجدهم. وغنخدم هاد الخليط ديالي بوحدو. بسم الله، الله يسخر. نحكات سنيده مع هاد البيض والفاني والزيت. بسم الله، الله يسخر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. الله يخليك، واحد السيدة كتصني على خميره في واحد الوصفة ديال الحريشات. راه بنتي الا كنتي تهضري على الخميره الحلوة، انا درتها. الخميره الفورية لا، ما كنديروهاش، الله يعطيك الرضا. راه هضرت معاكم على الوصفة ديال فاش درت لكم الدجاج، mais ما فرقش حتى انا ما فرقش. عاد بداتني مريم قالت لي المهم تعيلن كتهضر على الخميره د العجينة. الخميره د العجينة لا، ما كنديروهاش البنات، كنديروا الخميره الحلوة في هذيك الغريبة ديال غريبة او حريشه ديال الذرة، ديال الذرة. هادشي اللي كاين البنات، هي كتجي بحال حليوه ماشي حرشه. صافي دابا كملت هاد التخلاط، انا كملته. غادي نضيف الطحينه البنات. عندي هنا نص كيلو، انا غنشوف شنو غيدخل ليا. عطيتك معلقه، جبت لك الرفاد حيت كتقولي انت هذاك كنلعب به كنلعب به. ما جبتوش. كنبغي رفاد كبير ولا لا؟ تيجيني بحال يتعمل كاين كبير، نجيب لك كبير. نلعب صافي، لا صافي دابا كنقضي. صافي البنات، دابا انا جمعتها، هانتوما شفتوها كيفاش كتكون. ها هي بحال صابلي، بحال ما فيهاش الزبدة، راهي بالزيت، بحال باليبا، بحال داك الشكيطو اللي دارت. عجينه وحده، عجينه وحده. ممكن تخرجوا كل هاد العجينة ديروها بزايد وتخرجوا هاد الشكيلات كاملين اللي درت معاكم. صافي هذا هو القوام ديالها، هانتوما شفتوها، ها هي شتيو. دابا غنبداو نشكلوها ان شاء الله يا ربي. وبناتي دابا غنقسمها تقريبا على بحال هكا، صافي. ندير فيها شي كنحاول ندير التوازن بيناتهم، ولكن ماشي مشكل. ها هما هنا 5 ديال الكويرات. هانتوما البنات درتهم تقريبا بحال هكا، وضروري غنستعملو بالطحين لابد. غادي غير ندوزو غير شوية عليهم. ما تكونش رقيقه بزاف، الا كنتو كتهدا بحال تقريبا الا غندير ديك الفقاص اللي كنا كنديرو شحال هادي ال confiture، وهو لا ماشي هو تقريبا. هادشي اللي غنقول لكم. صافي هاد القياس اللي بغيت ندير. دابا البنات غادي نجيب هاد شوية ديال ال confiture هو عندي هنا، العينة. المهم يكون هكا ما يكونش فيه طريفات، العينة اللي بغيتو اللي عندكم، باش كندهنو هكا ال confiture فيها كاملة. صافي غنديرو هاد الكمية ديال ال confiture، وغادي البنات ندير لها شوية ديال الكوك لداخل بحال هكا. اللي بغى يدير شي حاجة د المكسرات يديرها، اما كاوكاو مهرمش او اللوز مهرمش، محمر ومهرمش، اللي بغى يدير شي حاجة. انا اكتفيت هكا بالكوك حيت حتى الفوق غنزينها بالكوك. صافي وكندير البنات بحال هكا، نهزها الطريف، نعاون راسي بالموس او بشي حاجة، وكنقبض كنديرها، ماشي كنهودي. شتيو هانتوما غير كنطويها هانتوما غير بواحد الكيفية، حيت راه فيها ال confiture ماشي سهلة باش تهزو الطوا بحال هكا. هانتوما وكنجيب هاد الطرف هكا هنا. صافي هكا كتكون. صافي وغادي نديرها في الطاوه اللي غادي ندخل الفران. حيت السياسة كتهزوها، راه هانتوما شتيو، بسم الله بشوية. صافي هكا وكنحطوها. انا غنحاول نكحزها مزيان باش تاخد، باش ما تجي لا عوجه لا والو. صافي نتمنى على الله نكون حطيتها مزيان. حياتك شوية confiture. باش ما تلصقناش العجينة. عاود ها نتوما البنات، غنعاود درت هاد الحليب الاخر معكم. صافي كنحاول ما نورقش بزاف باش ما نرققش العجينة. نكمل هي هكا بشوية باش ندلك ما ياخذليش يمشي ليا بلي العجينة تجيني رقيقه بزاف. صافي عاود غندهن نفس العملية. ندير وهانتوما بناتي دابا الحليوه ديالنا ها طابت وجداتها، هي هادي كتجي بحال قلتي فقاص، هي ماشي فقاص. هانتوما كتشوفوا دابا اش غادي ندير، انا غنقطعها قدامكم، غنزول هاد الطريف هاد الجنيب وغنبدا ندير هكا. شتيو شحال كنخلي د الفرق، شتيوها خليتها شوية بردات، ماشيش كنقطعها في ديك الساعة، شتيو كنخليها تبرد شوية. وشتيو انتو شتو قولوا ديالها كي داير، هي هادي. انا غنوريكم نكملها بالتقطاع، ها نتوما كتشوفوا، نوريكم شنو غندير لها عاود من بعد. راه حليوه قديمة هادي حتى هي كنا كنديروها وكانت كتعجبهم، زعما كتجي زويونه ماشي. ها نتوما بناتي كنمشي على هاد التقطاع، كنحيد ديك الطريف بحال العادة وكنقبط. ها نتوما التقطاع راه كيكون زوين، راه ما كتفتت من والو وكتجي زوينة وفتيه. ايوا عاوتاني كليت لكم حليوه ديال شحال هادي اللي كنا كنديرو حنا، كنا عير كنبقاو نبتكرو وهذا ونحطو كيجي داكشي زويون. وكداكشي كنوريكم بناتي حتى نتوما اللي بغى داكشي ديال الدار عادي، زعما ماشي بريستيج، اللي بغى يدير داكشي في الدار ودابا وساعة تكون عنده. هانتوما شوفوا انا كنوريلكم حتى ديك يقولوا الداخلاني ديالها كي كيكون. نكمل بناتي هاد التقطاع. كنهزوها بحال هكا وكنديروها هكا في ال confiture ياك، وكنعاودو نديروها هكا في الكوك مزيان، وكتجي هي هذه الحليوه ديالنا. هانتوما شفتوها، شوفوها كي كتجي المنظر ديالها. وكنمشيو هكا بهاد الطريقة، كنعاودو نديرو هكا في الكوك في ال confiture، نديرو هكا في الكوك، نفندوها في الكوك. وهاد الحليوه هي هادي اللي كنا كنديرو. ومن هاد البلاصة هادي كنهدي هاد الحليوه لصاحبتي واختي وحبيبتي سعيدة، مريضه مسكينه الله يشافيها، دابا راه مشات لفرنسا عند وليداتها. وكنقول لها وها انت اختي سعيدة تفكري زمان انا وياك ملي كنا كنتجمعوا وكنديروا الحليوات هكا وكل واحد كيدير حويجه، ومن ضمنهم كنديروا هاد الحلوة وكان عزيز عليها ديرها. كنسلم عليها بزاف وكنقول لها الله يشافيها ويعافيها والله يوقف معاها ويحفظ لها وليداتها وليدات ام محمد كافة اجمعين، ويبارك لها في السيد ديالها في الزوج ديالها، الله يعمر ليه الدار حتى هو السي احمد. صافي، كنشكرهم كاملين وتوحشتهم، وهنا كنهدي لهم هاد الحليوه ديال الزمان اللي كنا ديما كنديروها. بناتي ها هي الحليوه ديالنا وجدات، حليوه زوينة. انا دائما كنبقى نقول لكم زوينة، ولكن ماشي انا اللي خصني نقولها، نتوما اللي خصكم تقولوا زوينة ولا قبيحة. هادشي اللي كاين. شوفوا نتوما كي كتجي، راني وريتكم كتجي على هاد الشكل هذا، رطيطبه وزوينه. نتمنى على الله بناتي تجربوها، حتى هي جربوها جربوها، راه كتجي مزيانه والله الا بصح. شكيل واخا قديم، عاوتاني تفكروا ديك الحويجات القدام اللي كانوا كيتسرقاو، راه كانوا مزيونين دابا ساعة. وهذه تقريبا الا كانت هي كتخرج هاد الكمية تبارك الله اللي خرجت راه بزايد، ممكن ديروها في ال congélateur، حيت فيها الكوك بناتي و confiture. بعض المرات الا كان الكوك ماشي هو هذاك راه يعطي النسمه ديال السمن. هادشي اللي كنقول لكم، وكنحبكم في الله وكنحماق عليكم، وكنشكركم بزاف على هاد التعاطف ديالكم معايا وهاد المعاملة وهاد التعاطف الزوينة اللي كتصيفطوا لي، وكنستودعكم الله لا تضيعوا ودائعوا. فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في امان الله وحفظه.